احنا جزائريات حرات، خلطوا يا اختي الماكلة، احنا نبغيو نخلطوا اختي الماكلة الشابة والزينة. السلام عليكم، كي راكم دايرين يا خواتاتي يا العزازات يا الحبابات؟ اليوم جينا خواتاتي منا نلقطوا شوية تاع الحطب. هيا جيت مع نورا اختي بعدها، هي بسم الله. والياقوت اختي قالت لي عبيني معاكم الحطب. شحال من مرة تقولوا لي علاش تمشيو غير مع نورا، هي تقول لي تمشيو غير مع نورا. هي نقول لكم اليوم هي جات معنا الياقوت. ها هيا voilà خواتاتي. السلام عليكم، كي راكم؟ راكم غاية؟ الحمد لله، والله لا رانا غاية الحمد لله في هاد الساعة. يا دخلي الغابة الياقوت. هاني داخله الغابة. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم لاباس؟ غاية الحمد لله. اتوحشتكم في الله، والله الا توحشتكم اخوتي خواتاتي. الله غالب انا توحشتكم وتوحشت ام جنة، mais الله غالب الظروف باش نقدر نطلع مرة اخرى ان شاء الله. قول لهم راني نخبز، روحوا للمرشد تشريو الخبز. نخدم ونخبز ونخدم ونجري وفرنسا كاع وعطية اجري برا. وقرب الياقوت لهيه من ما كان هنايا الاخر الياقوت يبان لي هنا واعر عليكم، قرب لهيه. مليح هذا. هذا حنا جبناه خليناه ولا يا خواتاتي العزاز رانا لا تدخل فيها الشريفة. دخليها هوا فهمنا دارك. شوف لا لا ولا يابس. لا صبر صبر، لا يقطع لي الساشيه. لا نجيب شوية من الكاش قصبناه واجد انا ورا. واخد شوية. لا نورا دائما معكم في الحطب. والله توحشنا هذا صبر شوية. شو والله يا نورا خصني واجد. ها بغيت ندير معكم واحد الفيديوهات، على بالي تبغوا هاد الفيديوهات نتوما. هيا قلت ندير معكم شوية تاع هكا تاع حطاب وكاع. وراه ماجي العام تاعنا نديرو التريد الله الله بالفروج العرب ان شاء الله. داير وما نديروش تاعنا الناير تاعنا. هذوك خشينا العاس يبسنا، هذا خشينا ودي يقطعني والله ما يقطعني. لا لا يخشي شي هذا غادي يديروا والله اللي هذا كيف في الدنقر. ها هو ها تعرفوا شريفه بقات تهضر عليه. وريت شو هادو الحطب اخواتاتي الحطب. واه مليح. مخير. شوفوا قالت لك ما راك تحطبها ام جنة، هاي حطبيها من هنايا. ما تحطبها ام جنة. الله غالب اخواتي ما عنديش انا نبقى كل يوم نشري لكم الفحم وندير الوصفات. انا خصني ندخل للغابه نحطب ونخرج. غير هنا نلقطو شوية وصاي نورا اختي. ها؟ جيب الساشيه هنا. لا لا هنا هذا الرقيق خاصني، هذا الرقيق. عليه هاني. هذا الرقيق هو اللي خاصني في الدار. شوف اختي شوف هذا. كاين اللي خاوي شي مليح. هذا نورا هذا الرقيق. ها هو شوفي ها هو وين هذا هذا خاصني هذا الرقيق. واه هكا ساره. توحشتكم يا خوياتي ويا خواتاتي، توحشتكم. هادي شحال ما شفتكم، راكم غاية وليدات غاية الحمد لله. في هاد الساعة نحمدو ربي ونشكروه. انا جينا مع ام جنة نحطبوا شوية حطب باش طيب وباش توريكم الصوالح تاع الجرده طايبين، الصوالح كلشي. احسنت بحال ها احسنت بحال كوردي ما كيتصور وين ها الله خير انت ولياقوت. علامة كاع هاي شحال ما جينا. جيت انا راه ما جيت شحال ما جيت من الصيف ما جينا نورا. لا انا جيت او جيت غير موينتك زرداب. هذا قلت طيحت فيها انا. انا طالبين الحطه صحاب الحطب. والله طالبين الحطه صحاب الحطب. شكون ما voilà خواتاتي. واه يا خوتي يا خواتاتي غادي نقرطوا كاع الحطب. شوفوا هاي جابت لي اختي شحال هنايا. لا صاي هذا ماشي. شوفي هكا ال bleu، ها هو ال bleu، غادي نديروه اليوم بطريقة مختلفه، طريقه ام جنه. شوفي ها هو القمح هذا ينباع عند الترك، ماركة ماركات، واللي في البلاد راهي عارفه. المهم خواتاتي في الله، غادي نمشيو ان شاء الله باذن الله. راني موجده اختي الشلة هنايا، كاع الصوالح ديالي راهم وين هنايا، شاعله النار باش نبخر هذا القمح عليها ونمشيو نقولوا بسم الله. نبدا به هو الاول هنايا يا خواتاتي العزازات. كبوة هنايا، شوف عندي كيلو، ها هو كيلو، ها هو اللي الصفر غير هاد الماء سخون، نكبو هنايا ونخليه. ها شوف كل ما كاع نعاوده ولا نديرو، شوف شتي، خليه كيما هكذا في الماء سخون ومن بعد نبقى نفور فيه. ها يا خواتاتي نديرها هنايا، نديرها تاعنا هكذا، الماء راه سخون ها هو وين، voilà هيا غسلته بالماء السخون، غادي نديره هنا في الماء السخون هنايا ونعاود نصفيه. شوفوا نعاد نفوره، نديرو هنا يترفع شوية، تكون قاصح هذا القمح، الطريقة تاعو كيما هكا. نعاود نصفيه بالقلال وندوخ نوريكم كاع الطريقة تاعو. لو تشوف كيفاش يجي مع الزليف هكا، نخليه يترفع دروك هنايا، نغطيوش ونطيح حتى حاجة. يا نمشيو هنا لارواحو، اروحوا خواتاتي العزازات، نديرو زليف. ها وين الرجلين، قلت لكم الرجلين ما يجوش مغسولين، حنا عندنا يجوا كيما هكا مقصوصين معدلين مدايرين، بصح ما يجوش مغسولين. دروك غادي ندير لهم شوية تاع الليم، نعصر فيهم شوية ليم ونعصر فيهم صوالح ونغسلهم هنايا. شوفوا ها نديرهم هنايا ونبقى نغسل فيهم، نحك فيهم حتى يرجعوا بويض حليب. دوك تشوفوا لاحظوني، ها بالك شو ديرهم كيما هكا راه فيه من وسخ حاشاكم. ها كملت ولا مازال؟ عادة شوفوا ها، اروحي انا قربي عندي. شوفي هنايا، هنا درتو يا اختي واحد الربع ساعة، شوفي واحد الربع ساعة هنايا، شوفي كش ولا هنايا. وتوكلنا عليك يا الله، راه سخون، حاولي هذاك المراة عندك. شوفي هنايا يا اختي العزيزة، هنايا نقلبو هنا، شوفي هكا نقلبو بهاد الكارديله ها، شوفي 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 هنايا voilà، نديرو كيما ها، شوفي voilà. نجيب هنايا قدامي القصعه، القصعه ها هي وين، القصعه ها هي وين، يلا يا ربي. شوفي هنا يا اختي العروسة، شوفي شوفي كاش جا ذهب، شوفي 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 يا لاله، شوفي تكوني هنايا بسم الله، نديرو لهنايا هاكا. شوفي دروك غادي نرد هاد الماء هنايا باش نعاود نفورو عليه. نفوري بالماء تاعو لا دروك صاي ما نزيدولوش، نديرلو غير شوية تاع ونخليه يفور دروك. طبختو ربع ساعة باش هكا يدخل له الطياب. خلي الماء يطبخ هنايا، روحي معايا قربي هنايا بسم الله. هاي هنايا ها هو، غادي نمشي نقشر الخضرة، خضرة يا اختي باش نقدرو الزليف. شوفي شفتو كش ولا ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. لا لا العروسة شوفي ديري شوية تاع الدهن كيما هكا، هكا شوية تاع الدهن هكا، بسم الله بسم الله. شوفي ها هكا، شوفي هكا وديري هكا ونعمر اختي هنايا، عمري هنا بسم الله، ها عمري هنايا بسم الله. دير هنايا، دير sauce tomate، غادي ندير ربعه تاع المغارف، وحده هنايا ها، شوف ندير مغرفه تاع sauce tomate المصبره. شوفي كاين القزبر، كل واحد كيفاش يديرو. انا يا اختي هاكا الرجلين نديرهم بالقزبر هواين، كاين بصله ونص، بصله ونص، وكاين زروديه بسم الله. هودي يا اختي هودي وما تخميش، قول لي يا ام جنة قول لي يا ام جنة كيفاش ما نخموش، كلشي غلا كلشي زاد. هاي الحمص، ها هاي الحمص بير هنايا، شوفي هاي السكنجبير هنايا، ها هو السكنجبير هنايا. ديري الكركم اختي، ديري راس الحانوت هذاك العروسة قولي لي زين زين ياك حل العينين. شوفي هنايا زين زين كحل العينين هنايا راس الحانوت. يا وشافوا كل هذا العطر غادي يقول لك امني امني امني. فلفل احمر، بابريكا، اسمها بابريكا. اختي هودي بالملح. بسم الله. هاو بسم الله، غادي نمرق وما نعمروش مليح، نخليها كيما هكا، خليها تتقرب الطيب نعاود نعمرها. ايوا نبلعو، هاي نعصروا عليه شوية. طيب كملنا هنايا، شوفوا راه حامي ما شاء الله، شوفوا كيجاش حبه قد اختها. اللي جتها يسمح لنا، هذه هي. شوف هذاك المروح راني درت له اختي السلوفان من تحت باش يبخر لي مليح. ايوا السلوفان درت له باش يبخر لي. فورناه، فورت المرة الاولى معاكم، طبختها ربع ساعة وعاود دروك درتو يفور. دروك غادي نغرفو دروك. بسم الله اختي، قولي لنا قول بسم الله وانت تاكلي وحنا نشوفوا. كاع راك ماشي دير لنا في هذيك القصعه كبيرة. واحد المرة شا قالت لي؟ قالت لي تقولوا غير الضيافة راهم جايين، بصح نتوما تضربوا غير رواحكم. قلت لها اختي 5 وبعينك. شوف عندنا الضيوف. وريما عبد النبي هنا تشوف، وريما هنا تشوف كيف جا. يا ولي شتها، والمراة اللي توحم، والمراة اللي بالكرش تقول لها سمحي لي وحقك في الجنة ان شاء الله ويعطيك الدريه الصالحة. يشوفوا يحسبوها روزه. يا ذاك المراة ويا ذاك الزينة ويا ذاك الغالية. شوفي يا اختي، يسمح لنا اللي شتها نور اختي. نور العين واعرة. يسامحوا لنا يا ربي. الله غالب بعاد علينا، واللي راه قدامنا يجي. العين واعرة يا اختي. هنا ونبقى نجبد normal. شابين كبار ما شاء الله. طابت الله الله. يا خواتاتي قلت لكم ها هو وين ديك المراة، يا ديك المراة هيه الشامية منا الحلاوة ما فهموا والو مساكن الخبز مع. شوفوا حنا جزائريات حرات، خلطوا يا اختي الماكلة، حنا نبغيو نخلطوا اختي الماكلة الشابة والزينة. يلا هي كيما هكا، غير منا جبدي اختي الروا كيما هكا وحل الحمى منا، يا ويسمح لنا اللي جتها. دي طيبي طلصي طلصي كاع. شوفي شوفي هكا حل الحمى هنايا. يا وانتبهي، يا وانتبهي وقولي بسم الله وحل الحميمصه. يا لالا بسم الله، لالا العروسة كولي وتمتعي. زيد شهية مساكن. بقاو على خير. هذيك المراة غير هو هاك. هذيك كملت كلامي. يا داك المراة الزينة ويا داك الحاجة اختي، يا ما تنساليش في الجمجم وديري like وجمجمي يا اختي. يا مع السلامة يا اختي، ونرفدوا الماكلة. مع السلامة يا اختي.